السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابنا الكرام. عيد مبارك علينا وعليكم وعيد سعيد. تمام أحبابنا الكرام، زي ما عودناكم نجيب لكم كل ما هو جديد، كل ما هو نادر. جبنا لكم أحبابنا الكرام روائع من العقيق اليمني المزعفر يا أحبابنا الكرام. طب بالنسبة للعقيق اليمني المزعفر يا أحبابنا الكرام، يتواجد فين؟ داخل الجيود أو داخل الجيوب البركانية يا أحبابنا الكرام، تجاويف البركانية يا أحبابنا الكرام. طب يا أحبابنا الكرام، العقيق أنا أعرفه إزاي يا أحبابنا الكرام؟ يتواجد على سطح الأرض؟ لا يا أحبابنا الكرام، العقيق اليمني تمام مش بيتواجد على سطح الأرض. تمام يا أحبابنا الكرام، بيتواجد على سطح الأرض يا أحبابنا الكرام، اللي هو إيه؟ الحجر الصوان. هو شبيه جدا للعقيق اليمني يا أحبابنا الكرام. تمام. طب اعرفه ازاي؟ اعرف اميزه احبابنا الكرام. العقيق زي ما حضراتكم شايفين ليس له حواف. تمام. بالنسبه لحجر الصوان بيبقى ليه حواف احبابنا الكرام. بيبقى الحجر احبابنا الكرام بيبقى ايه؟ له حواف زي ما انتم شايفين اهو، ما فيهوش حواف ابدا. تمام. بيبقى الحجر الصوان احبابنا الكرام خشن من الخارج، اما العقيق بيبقى ليه ايه؟ طبقه جيريه من الخارج، طبقه جيريه يا احبابنا الكرام. هنوريكم قطعه اهي، دي عليها طبقه جيريه يا احبابنا الكرام زي ما انتم شايفين. دي قطعه من العقيق يا احبابنا الكرام، املس السطح بتاعه ليس خشن. تمام. زي ما انتم شايفين اهو، احنا صدرنا لكم حته عشان نوريكم جوهر الحجر اهو. تمام يا احبابنا الكرام زي ما انتم شايفين. فالعقيق ده احبابنا الكرام في رابط بينه وبين الذهب. طب ايه الرابط بينه وبين الذهب يا احبابنا الكرام؟ العقيق ده تكون تمام داخل العمليه البركانيه. تمام. والذهب بيتكون داخل برضو العمليه البركانيه. تمام. بس ده يتواجد فين وده يتواجد فين يا احبابنا الكرام؟ انا لو عندي مكان بركاني، طب اعرفه ازاي ان المكان اللي موجود عندي ان هو مكان بركاني؟ اول حاجه يا احبابنا الكرام كثره الاحجار السوداء. الاحجار السوداء دي بتكون بازلت. الاحجار السوداء يا احبابنا الكرام بتكون بازلت اسود ومجموعه من الصخور البركانيه. تمام. يعني انت لو مسكت اي قطعه من الحجر يا احبابنا الكرام هتبص هتلاقي ايه؟ فيها مكان انصهارات، فيها علامات يا احبابنا الكرام تدل ان المكان ده مكان بركاني. تمام. طب بعد كده، طب انا عايز يعني اشوف العقيق ده يتواجد يعني بيتواجد يا احبابنا الكرام من 8 متر ل 15 متر. العقيق لا، ده ليس العقيق الزلطي عشان نبقى واضحين. ليس العقيق الزلطي اللي هو انت بتمشي في الصحراء وبتلاقيه اللي هو كله خطوط وكده، لا. ده العقيق يا احبابنا الكرام اللي هو اعلى جودة في انواع العقيق. تمام. اللي هو العقيق اليمني اهو زي ما حضراتكم شايفين. تمام. فده بتواجد احبابنا الكرام. اول حاجه انا لو جيت عندي مكان زي كده بركاني، اول حاجه احبابنا الكرام مش اي حد في اي مكان في اي دوله في العالم يروح ينقب، يقول لك انا هنقب يعني هحفر او هطلع واستخرج اي شيء بدون تصاريح. لا احبابنا الكرام، الحاجات دي لها تصاريح. تمام. حسب تصاريح كل دوله. تمام يا احبابنا الكرام. فعشان انا افكر اجيب احجار زي كده احبابنا الكرام لازم في تصريح تنقيب عشان ابدا احفر. فلو جيت حفرت يا احبابنا الكرام، اول حاجه بلاقيها بعد ما قلنا احنا اتفقنا مع بعضينا احنا الاحجار اللي هي ايه؟ السوداء، كثره الاحجار السوداء. ويفضل على التباب يا احبابنا الكرام او التلال، الحتت العاليه موجوده تبقى في الجبال يا احبابنا الكرام، الحتت العاليه. تمام. طب انا تمام، انا اول حاجه لما اجي احفر احبابنا الكرام حلقه طبقه ناعمه جدا جدا كالحناء، زي الحنه، عارفين الحنه كده زيها بالظبط، بدون اي احجار وبدون اي زلط وبدون اي شيء، يعني حوالي 30 سنتي. تمام. لما اجي احفر بعد كده تاني الاقي ايه يا احبابنا الكرام؟ باجي بلاقي يا احبابنا الكرام، بلاقي بعد كده ايه؟ الطبقه الجيريه زي البودره، بودره جيريه. تمام يا احبابنا الكرام. لما اجي انزل بعد كده الاقي ايه؟ الزلط يا احبابنا الكرام. لما انزل بعد كده كمان
بشويه، حوالي 8 متر او من 8 ل 15 متر يا احبابنا الكرام، الاقي ايه يا احبابنا الكرام؟ قطع العقيق. تمام يا احبابنا الكرام. نظرا يا احبابنا الكرام في الاسواق دلوقتي العقيق كله في الاسواق، تمام، من نادر جدا ان تلاقي قطع حقيقيه، كله احبابنا الكرام مزيف، كله احبابنا الكرام صناعي، احجار صناعيه. الواحد يجي بعد ما ياخد الحجر يجي يقول لك ايه؟ لقيت الحجر اتشق بالنصين، حجر مش طبيعي من الداخل. تمام يا احبابنا الكرام. فانا يعني امن حاجه وانضف حاجه واقوى حاجه يا احبابنا الكرام ان انا اجيب الحجر زي ما هو كده واسكله بايدي. تمام، نرجع لموضوعنا. تمام. ففي الحدث البركاني ده بتتكون ايه يا احبابنا الكرام؟ في ملايين السنين يتكون العقيق زي ما حضراتكم شايفين. طبعا انا مش هقول لكم طبعا على الطاقه بتاعته ايه وعلى جماله ايه. شايفين ازاي مزحفر؟ بصوا يا احبابنا الكرام، شايفين الخطوط الصفراء دي؟ ده احبابنا الكرام الحجر العقيق اليمني المزحفر. شايفين الحاجات اللي لونها برتقاني دي، لونها اصفر يا احبابنا الكرام في الحجر. بصوا ده احبابنا الكرام، ده اغلى وانقى انواع العقيق يا احبابنا الكرام في العالم، واجمل انواع العقيق يا احبابنا الكرام. طب اسعاره ايه؟ لو الحجر زي كده انت قلت لنا لو انا معايا كيلو عقيق يتعدى 70,000 جنيه. لو كيلو عقيق زي اللي في ايدي ده احبابنا الكرام صافي بدون اي شوائب زي ما انتم شايفين حضراتكم احبابنا الكرام، تمام، بيتعدى 70,000 جنيه. ليه؟ لان الجرام بتاعه هو ومسؤول احبابنا الكرام من 250 ل 300 جنيه الجرام الواحد الفص. عشان انا البس حاجه طبيعيه، تمام يا احبابنا الكرام، بتبقى غاليه. تمام زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام. فالسعر بتاعه يتعدى احبابنا الكرام من كام؟ زي ما قلنا من 250 ل 300 جنيه. تمام. فانا لو عندي كيلو زي كده يا احبابنا الكرام، لو واحد صاحب محل عنده ضمير هياخد منه الكيلو ب70,000 جنيه. احبابنا الكرام يعني مش كل حاجه نقول ان احنا ايه، لا الماس اغلى حاجه، لا لا، في احجار احبابنا الكرام يعني تتكون معاك تكون يعني افضل من احجار كريمه نادره. يعني لو عندي مثلا الماس صعب جدا انك تلاقيه وكده وتدور عليه، لا ممكن لو 3 كيلو عقيق 4 كيلو عقيق او حاجه زي كده احبابنا الكرام بتجيب لك سعر حلو. تمام. فانا زي ما بقول لكم كده احبابنا الكرام، يعني مش اجي مثلا في اي مكان وهقول لك هلاقي العقيق ده ايه على وش الارض. بص يا احبابنا الكرام، العقيق بيبقى ليه ليس له حواف. بصوا اهو. اما بالنسبه عشان في ناس كتيره بيختلط معاها الامر، يجي يروح يجيب لك الحجر الصواني ويقول لك ده عقيق. ده عقيق اول حاجه مش بيشتغل، مش يعني ما فيش حد يرضى يشتغله لك يسكره لك. تمام. فانا لو جبت زي كده مثلا يا احبابنا الكرام كيلو زي كده من العقيق الخام، تمام، وربنا رزقنا يا احبابنا الكرام، باخده بسكله، اقل فص هتباع معايا من 2500 ل 3000 جنيه يا احبابنا الكرام. تمام. يعني تخيل نفسك انك لابس قطعه من ملايين السنين. تمام يا احبابنا الكرام. بصوا زي ما حضراتكم شايفين الجمال، والله العظيم ان احنا بنعشق يا احبابنا الكرام العقيق اليمني يا احبابنا الكرام، الواحد بيعشقه. حجر جميل جدا وحجر نادر جدا. تمام يا احبابنا الكرام. والله بصوا كل بلدان العالم بيستخدموه في القلادات النسائيه اللي هي السلاسل. تمام يا احبابنا الكرام، الخواتم الرجالي. فهو حجر مميز جدا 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 يا احبابنا الكرام. تمام. بصوا زي ما حضراتكم شايفين كلها قطع خام نقية جدا عالية النقاء يا احبابنا الكرام. بصوا زي ما حضراتكم شايفين اهو. شايفين الجمال يا احبابنا الكرام، جمال ربنا احبابنا تشكل ملايين السنين، مش في يوم ولا 2 ولا في شهر، دي ملايين السنين يا احبابنا الكرام. ولذلك تلاقي الطاقة بتاعتها عالية جدا. بص يا احبابنا الكرام. ف بعد في الجيود البركانية بعد كده بنلاقي يا احبابنا الكرام طبقة المرو دي اللي بيتواجد فيها الذهب. فاذا انا لو لقيت يا احبابنا الكرام قطع العقيق زي كده بكثرة،
نقية جدا زي ما انتم شايفين كده يا احبابنا الكرام. يبقى تحتيها في احجار المرء، تمام، متواجد بها الذهب. تمام. ادي العلاقة الرابط بين الذهب ما بين العقيق. تمام احبابنا الكرام. والله احنا عندنا قطع احبابنا الكرام نادرة جدا زي ما انتم شايفين. بصوا الكبدي، جميع انواع العقيق احبابنا الكرام. بصوا، وهنعمل لكم حلقة تانية مخصوص فيها تواجد العقيق الايه يا احبابنا الكرام الطبقي. يعني دينا قطعة نادرة جدا وجميلة جدا من العقيق الطبقي اليمني يا احبابنا الكرام. بصوا زي ما حضراتكم شايفين. بصوا يا احبابنا الكرام، يعني بصوا القطعة الكواليتي يا احبابنا الكرام اللي هي الكبدي زي ما حضراتكم شايفين. تمام يا احبابنا الكرام اهو. تمام يا احبابنا الكرام. فاللي ربنا يرزقه يا احبابنا الكرام ولك قطع زي كده يا احبابنا الكرام انت تمتلك كنز كبير. انت كده تمتلك كنز كبير يا احبابنا الكرام من العقيق اليمني النقي. بصوا شايفين النقاوة ازاي يا احبابنا الكرام في الاحجار يا احبابنا الكرام. بصوا يا احبابنا الكرام، بصوا الطبقة الخارجية دي طبقة جيرية. بصوا ملسى، ليس بها فتحات وليس بها ثقوب يا احبابنا الكرام. تمام. اوضح لكم الحجر ده اهو كده. بصوا يا احبابنا الكرام زي ما انتم شايفين يا احباب جميع انواع الاحجار العقيقة يا احبابنا الكرام. بصوا يا احبابنا الكرام اهو، جمال احبابنا الكرام في العقيق.